صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ واختي صباحكم مبروك. هانتوما اختي شوفوا اختي الاجواء كي دايرة هنا البنات. راه تقريبا واحد 6 وقولي 7 قل ثلث البنات. معاش دابا كنصور لكم. شوفوا صباح الصباح زوين، شوفوا داك الضبابه راهي وبارده، واحد الجو زوين، باقا الشميشه ما طلعاتش. راكم عارفين مع هاد الساعة الزايده. سمعوا البنات الدجاج، سمعوا كل بات راه باقي ناعسين. شفتوا كتسمعوا الدجاج، وليداتي باقي ناعسين، باقي الحال شوية. بنتي عاد تنوض تمشي للمدرسه، باقي عليها الحال، باقي شي شوية. ايوا اختي نضت انا بكري نشم هاد الهواء النقي ونسمع هاد الفريخات اختي. ايوا اختي دابا انا كنفطر، وجدت فطوري البنات. هانتوما اختي باش كنفطر البنات. انا درت القهوة ديالي. نتوما البنات راه باقي ما شعلتش الضو، شفتوا باقي شويه، باقي الجو شي شوية مضبب، شفتوا باقي الجو شوية مضبب. هانتوما اختي سخنت انا واحد الرغيفه، هانتوما سمعوا مقرمله البنات. وصافي البنات درت القهوة ديالي باش نفطر، باش نصحصح، باش نتوقد وصافي. بنتي ما كتبغيش القهوة بزاف قاصحة بحال هادي، عمرت لها اتاي حتى تنوض ونسخن لها الرغيفه وعطيها تشرب اتاي. اي صافي ولدي ما غينوضش دابا وقت ما ناض. ايوا كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. ايوا خليكم معايا ما تمشيو فين، ن partager معكم داكشي اللي كاين البنات. يلا صباحكم مبروك. واختي هنايا كنفطر اختي وكنتصنت للدغمه فين غادا نجي، يكون كلشي ساقل، ولدي ناعس امان الله، وبنتي حتى هي ناعسه. بنتي هنا ما داخله حتى ل10:30 البنات، كيصحابني داخله مع 8:30، منين نوضتها قالت لي ماما حتى ل10:30 عاد داخل اليوم الجمعة. ايوا قلت لهم اختي نعسو، خليوني انا نتمنظر انا والمشيشه. شوفوا المشيشه فين جالسة كتسمع الدجاج، ايوا والفراخ كيدوزو من تما باغا تصيد. واختي داك الهوا على مزويناتو، فطرت اختي على خاطري وحسيت بالدغمه وبداك الكويس ديال القهوة وتمنظرت اختي. اختي بشوية عليا وقت ما نضت البنات، والله الا ملي كتنوضي بكري تيكون باقي عندك الوقت. شديت اختي تليفوني شوية ودخلت اختي تفرجت شوية في اليوتيوب، شوية دخلت للتيك توك، بقيت شحال. والله الا ولدي هنا البنات راه ما ناض حتى ل 12 عاد ناض من النعاس، حقاش بالليل ما نعسش بكري، هذاك الشيء علاش. وصافي اختي شربت القهوة ديالي وغنشرب ميها. شوفوا اختي قلت له روما بوسيني وهي تبوسني مسكينه عزيزه عليها. انا عاد نعيط لها تجي تجري، عيط لها روما كتجي تجري. ولفتها بزاف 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 البنات، الله القسم لا ولفتها بزاف سبحان الله. ايوا صافي اختي ان شاء الله نوض اختي نشارك معكم النهار ديالي. انا اختي انتي نط نلعب معاها شي شوية. شوفوا البنات، شوف كتلعب دابا البنات هنا راه واخا كتعضني راها ما كتوركش، راها خاشيه سنيناتها مع سنيناتها رقاق ماضيين شوية، ما كتورك ما والو. هانتي دابا راه كتلعب معايا، عارفاني انا راه ماماها. هانتي كتبغي تلعب بزاف، هي عطا يدك تبغي تلعب، ما تخرج ضفاره ما والو. ولكن الا جا شي حد براني وهزها تتخرج ضفاره، كتبغي تقمشو لان ما كتعرفوش. الله يحفظها والله يخليها ليا يا ربي مسكينه. surtout ملي كنكونوا خارجين البنات بحال هكا مشيت النهار كامل وداكشي، ما كتشوفنيش النهار كامل، تلقاها واقفة عند الباب والله القاصه ميو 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 مسكينه. كنلعب معاها ملي كنوض الصباح، كنلعب معاها كتبغي تلعب، وملي كتبغي تنعس البنات راه كتجي كتنعس حدايا، واخا فين ما فرشت لها تنعس حدايا. ايوا هانتوما البنات دابا اختي غنوض ندير داك الروتين ديال الوجيه. اختي هاد الفيتامين البنات جابتو لي بنت اختي من امريكا، واحد القريبات تقبتهم بالبرا وغادي نديرهم هنا في هاد الطبيسيل. وهو هذا الزيت البنات ديال داك الحوت، ديال الحوت السلامون، هذا فيتامين مرطب كلشي فيها البنات. راه دخلوا قراو، رانا وريتكم القرعة، سكرينيوها ودخلوا قلبوا عليه، جابتو لي من امريكا. فن البنات كيعاودوا عليه مزيان. surtout البنات انا ولاو عندي les taches، ملي كيدخل الصيف تيوليو عندي les taches وجهي بحال الشكل ديال الكنف، ما كيبانش بزاف، ولا الا قربتي عندي يبان. واخا ندير l'écran واخا ندير لي درت، ملي كنعطي وجهي للشمس كيزيد داكشي يدير ليا. وصافي البنات درتو شوية في وجهي. تقريبا خليته واحد نص ساعة وما تبقى دهنته بيدي اختي، ولان يدي هي ديك الساعة خاصني البنات هنا باش نمشي باش نطيب داك الشيء. ديك الساعة غسلتهم. بالنسبة لداك الصابون البنات اللي محطوط حتى هو حدايا، راه هو حتى هو جابته ليا، حتى هو. هانتوما البنات شوفوا كي كيخرج الرغوه، واعر واعر واعر، فيه واحد الريحة يا البنات، واحد الريحة، وكيخلي يدينا رطبين. مرة مرة كل ساعة مروه كتدخل تغسل بيه، تنقول لها بنيتي راه غادي تخلينا نبقى نشمو فيه ريحه زوينة. حتى هو جابته ليا البنات، وجابت ليا بزاف ديال الحويجات. دابا بشوية بشوية كما قلت لكم ن partager معكم بشوية بشوية. هانتي اختي شنو جبت. هبطت البنات عند، سمعت واحد السيد كيغوت من هنا التخليطه التخليطه، وانا البنات ما عنديش تخليطه. ايوا قلت نهبط من الاحسن وناخذها من عنده. كنت ناوية ناخذها من واحد الحانوت، يعني قلت هذا جاب الطوموبيل واحد الهوندا، وهبطت اختي سمعت كيغوت من هنا، وهبطت خديت من عنده التخليطه. التخليطه البنات 100 والله مبقيت عاقلة، ما عرفتش 180 ولا 140 يا ربي، 7 دراهم البنات التخليطه. هي هادي، ها هي التخليطه شنو جبت فيها بلاتي. هانتوما التخليطه هي هادي، هي هادي كيلونس هنا لقيتها البنات، هادي كيلونس ضروري غديري خيزو وصافي البنات. وجبت انا هنا كيلو خيزو، كيلو ونص هنايا ديال خيزو ب4 دراهم، 4 دراهم ولا 5 دراهم صافي. جبت البنات نص كيلو ديال السميده ديال الكسكسو، وجبت البنات بطاطا من عنده كيبيع فيها 180، 9 دراهم. زوينة زوينة خاكاك زوينة. المهم بطاطا باقا غالية، حاجة ما نقصت. وجبت اختي 5 دراهم ديال السمن، ما بقاش عندي. موالفه كنجيب السمن مع واحد السيد ملي كنت ساكنة ليها الدار اللي كنت قبل من هذه، عنده السمن غزال حارة البنات. هذا خديتها من الحانوت، ما عرفتش هذا نجربه اول مرة ناخذ من عنده وصافي البنات ان شاء الله. دابا البنات انا درت داك الزيت كما شفتوا لوجهي. دابا اختي غادي نمشي غنجلس وغنقي اختي خضرتي على خاطري. باقي الحال البنات راه باقا 10، غادي نشوف شحال الساعة دابا، باقا اختي 10 ما كايناش وصافي. اختي غنمشي دابا نقي هادشي، نجلس نخلي الماسك يشرب ليا في وجهي مزيان، هاد الزيت هذا يشرب ليا وجهي مزيان. ومن بعد ما بغيتش البنات نطيب وانا دايرة داك الزيت لوجهي، راكم عارفين مع السخونيه. نمشي اختي دابا نجلس غندير واحد القهوة كحلة البنات. والبنات وكنشرب هادي، جابت لي هاد الفيتامين حتى هو زوين، راكم عارفين حتى انا فيا السخفه وداك الشيء. قالت لي خالتي انا جبت لك هاد الفيتامين هذا حتى هو زوين. ايوا جابت لي هاد الفيتامين وجابت لي بزاف ديال الحوايج البنات. المهم كل مرة نوريكم شوية، كل مرة نوريكم حاجة وصافي. هانتوما شوفوا اختي الفيتامين ديالهم كي داير، شوفي اختي مسدود. انا شديته اختي حليته من هنا باش نوريكم الناس امريكا كي دايرين. شوفوا البنات شنو دايرين ليه، شوفوا انا حليته من هنا ودايرين ليه لقطن. هانتي اختي شوفوا شنو دايرين ليه لقطن، بلاتي انا شادها بيد وحده. ديري ليه لقطن باش يخرج الجهد ديال هاد الكينه. هاد القطن بطبيعة الحال راه طبي، راكم عارفين. ها نتوما اختي شوفوا الكينه، شفتوها هذيك ال sachet ضروري كتكون مع هاد ال sachet هادي كتكون مع الكينه. هذا فيتامين البنات، فيتامين ومقوي وكلشي. قالت لي خالتي مسهوته شوية كيشربي لك هاد الفيتامين هذا، هادي كتكون معاها ضروري وصافي. هذيك الكينه راه هي البنات في الغوص، كتشربي حبه ولا جوج حبات في السيمانة وقيله. المهم هادشي اللي قالت لي هي وما بقيتش عاقلة. المهم يلاه بديتها البنات، يلاه شربت منها جوج حبات صافي. خصني نرجع هاد القطينه للبلاصه ولا قيله نحيدها صافي، حقا صافي نبقى نجبدها غير من هنايا، بقاش ها هي الحلاله ديالها شفتوها، غنبقى نستعملها غير من هنايا صافي. منين نبغي نجبدها من هنايا. ها هي اختي، اختي فكر فيا بنت اختي قالت لي انتي سخفانه خدي هاد الفيتامين. شكرا لك بزاف حبيبه، الله يكبر بيك. وصافي البنات. يا اختي وشاركت معكم، جاتني اختي الورقة ديال ماوطو. اختي ها انتم، جاتني اختي الورقة ديال ماوطو. اختي نقول لكم شحال جاتني فيها. شوفي اختي، ملي كتكوني بوحدك شحال كتجيك فيها. هانتي اختي، جاتني 102 دراهم اختي. وهذا الشهر هذا راه ديال رمضان البنات، شفتوا؟ هانتي 102 دراهم. هاد الشهر هذا راه ديال رمضان. الشهر اللي فات البنات خلصت فيه شي 2600، الشهر اللي فات اللي خلصت، يعني هذا ثاني شهر اللي غنخلص. شتي اختي ملي كتكوني بوحدك. اختي في الدار الاخرى كنت نخلص 200 درهم، ملي شتا حماضت وليت نعطيهم 150 درهم، كنقول لهم شدوها ولا خليوها، انا بزاف عليا نخلص. ايوا هانتي اختي، شوفي رمضان شحال طحنت فيه. الفران يوميا كيشعل ديال الضو، والضو ديما خدام بالليل. ايوا انت كتشوفي اختي، والماء وال chauffe-eau وكلشي، انت 102 دراهم اختي. انت اختي شتي الوجه المشروك، هذا اللي ما مشروكش. انا غادي نطيب كسكسو ديالي البنات. تما عندي واحد جوج مطيشات البنات حكيتهم. كسكسو البنات بلا لحم، عادي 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 جدا ديريه بلا لحم. ما تقوليش لا انا ما نديرش كسكسو ما كاينش اللحم ما كاينش الدجاج. اقسم بالله الا كيجي واعر بلا لحم. عندي راه كنديرو، ما عنديش ما كنديروش. انا ما كنفضلش الدجاج بزاف، عندي البنات الدجاج، ولكن ما كيعجبنيش كسكسو بالدجاج، كيعجبني باللحم ولا بشكانبه ولا باللحم الراس. واخا ما بالدجاج ما كنفضل انا الدجاج يدخل الفران كيجي محمر زوين. لو قلت اختي غنديرو بلاش، جا فن البنات وجا معلك شكر راسو عاد داز من هنا. صافي اختي، هانتي كتعرفي اختي التوابل كاملين درتهم. درت اختي التقله. هانتي اختي شوفي هنا بغيت ن partager معاك هاد الدجاج تيتكرفص ليا بزاف اختي مع الفورنو ياك، وكتدخل الاضاءة الشمس بزاف. بغيتك اختي تعطيني شي اقتراح، واش ندير هذاك البلاستيك اللي كيلصقو في الدجاج اللي ما كيدخلش الشعا بزاف؟ المهم انا قلت لك اختي الفكرة واقترحي عليا. شوفوا الشمس فين كتضرب عندي في البالكو البنات، يعني اي حاجة كنحطها تما كتخسر ليا. يعني بغيت ندير شي حاجة للدجاج منها ما يتكرفش، منها ما تدخلش ليا الاضاءة بزاف، يعني ما يدخلش ليا الشمس بزاف. كتبي لي اختي في ال commentaire شنو تقترحي عليا ندير في داك الدجاج اختي. انت اختي هنا خرجت الفريخ يتشمش. وبالنسبة la machine البنات، رانا حيدت لها ديك الطبلة اللي كانت ديال الحديد من التحت، حقاش ملي كانت تبغي تنشف ليا كتبقى كلها تزعزع. حيدتها اختي، كانوا في الرويض، حيدتها وحطيتها من نهار الارض تنوض عظامها، وكحزتها لديك القنيته من تمايا. كانت اختي كتبقى، ولدي محسن بقاو لي ولا مسكين كيعرفني كنشد عا كتبدا درت، تيقول لي ماما زيدي جري شدي. وصافي اختي خليت هاد الجهة هذا، خشيت في اختي هذوك ديال المعالق تما. منين نبغي نسيق ولا شي حاجة غنحيد اختي ديك المجوره، راها المجره كاينه تمايا. صافي هذا ما كان البنات. صافي انا وليت دابا كل فيما كنلقى شي قنيته خاوية كنخشي. بالنسبة لبنات الفورنو غنعاود نهبطو شي شوية، حقا جاني عالي بزاف تيعذبني. مادام هبطت الماكينة صافي حتى الفورنو غنهبطو، يعني بقات l'espace خاوي منين حيدت الطبلة، يعني بقات مسافة كبيرة. غنعاود نهبط الفورنو شوية باش نبقى مرتاحة في الطياب، ما نبقاش نعلي يديا. شفتوا البنات؟ صافي غنعاود نهبط حقاش بقى l'espace كبير بزاف. ايوا صافي اختي هذا ما كان. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسينيش اختي بواحد like وال partage. الدعاوي ديالكم ديما عودتوني البنات، الدعاوي ديالكم زوين. انت اختي شوفي كنقلي هنا البصيله، خليها تنزل غير واحد شوية وصافي اختي، وغادي نخلي اختي اللحم يتقلب. قولي كتنزي علينا سعاد. كنور كنور اختي يتقلب، كنور هو اللحم ديالي. ايوا صافي اختي خلي اختي وغادي ندير خضيره وغنمرق وغندوز اختي السميده ديالي. بالنسبة للسميده البنات، السميده كندير السميده الرقيقة البنات ديال الكسكسو، كتجي واعرة واعرة واعرة. السميده ديال داري، السميده ديال العبار، الا عندكم الباكيه ديروها، انا كنفضل ديال العبار، ولكن ملي كتكون عندك الباكيه راه كنديرها. المهم اللي كان كنديرو، لان هذه ديال العبار كتجي زوينة رقيقه مبسبسه. وصافي اختي رانا درت ليه شوية ديال الزويته ومليحه وغنبسبسها اختي. درت اختي دابا درت الماء في البرمة ودرت الخضرة، بقات اختي على القريعات تمايا، قريعات بجوج. وصافي اختي وغادي نرد اختي وغن partager معكم داكشي اللي باقي اختي هاد النهار ديال الجمعة. بالنسبة لهذا الفيديو البنات صورت لكم الجمعة، ولكن ما غنلوحش لكم الجمعة في العشية ان شاء الله. حتى البنات هانتوما اختي غن partager معكم les étagères. بزاف ديال البنات قالوا لي partager معنا les étagères كي جاو. هانتي اختي. هذه الطاجيره الاولى اختي هي هذه. من بعد البنات دابا نعاود لكم القصة ديال الجليج، راه مشى الجليجي جا ومشى وعاود جا ومشى. هذا الحيط هذا خرج فيه العجب والله القسم. انت اختي نكحز لك هنا باش تشوفي. بداتي خليني اختي داخل ليا الضو. انت اختي هذا راه معلقه هنا، غنحيد هذا باش نوريك. انت اختي ها الطاجيره الاولى هي هذه، فيها شي مترو شي حاجة البنات، ماشي كبيرة بزاف، فيها شي مترو 20. هي هذه اختي. من بعد غادي نطلع ونوريكم شنو درت فيها. هي هذه الطاجيره الاولى، باقي اختي ما صبغتش ليها هادو. بالنسبة لهذا راه نعي دايرة البنات، هذا راه ديال الجفافه البنات، وبقيت كنستعملها ودرتها هنا. هانتوما خشيتها هنا. هادو ما علاش كنت محتاجه البنات، راه كاين فيكم عرفهم كاين اللي ما عرفهمش. هذه هي. من بعد غادي ناخذ الحديدة هنايا وكيكونوا فيها العلاقات ديالها، وغنخشيها نفس الطريقة اللي دايرة لهادي. هذه درت فيها هادو وما حطيتهم وصافي البنات، انا كنديكور وصافي. هي هذه اختي الطاجيره، انا غنطلع نوريك شنو درت فيها. بالنسبة اللي قام رجعتها هنا البنات ودرت هادو هنا، هادو راه فيهم البنات، نطلع نوريك شنو فيهم. هذه مليحة زويته اللي قامه هي هذه هنايا القهوة، هذه مطحونه منيله بزاف، وهذه شي شوية شاده في راسها. المهم هانتي اختي تشوفي الطاجيره من الفوق بعدا، شوفي اختي الطاجيره اش هازه ليا، شوفي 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 الهبال ديال المواعن. هانتو دايرة لكم السيبوره باش نضوي لكم اختي، حقاش ملي كنشعل هاد البوله البنات الاضاءة كتضبب ليا. هانتي اختي تما راه كانت البرمة البنات، رانا جبتها باش نطيب بها. هانتي اختي شنو هازه ليا هنايا، وعاد باقي لي المواعن حاطها فوق الثلاجة البنات. شوفي حاطه الطاجين، حاطه الكراطن ديال الكيسان باقي فيهم كيسان بلاستيك. هانتي اختي رانا باقا هازه هنا عامر. انا عاد نطلع نوريك البلاكارات شنو فيهم. وهنا اختي شوفي شنو درت هنايا، درت اختي هاد الفنيجلات هنا. بالنسبة لهاد الطاجيره البنات اللي علقت هنايا، ها نتوما درتها حد هنا حتى لهنايا، حتى هي باقا ما صبغتهاش. درت فيها اختي غير هذا على ما ناخذ الحديدة، درت فيها هاد العلاقة هادي وشديتها بهاد البلاستيكات البنات اللي تيكونوا اللي كيتسدوا ما كيعاودوش يتحلوا. شفتوهم هاد البلاستيكات هادو، هاد الجلدات هادو. هاي اختي شوفي باش سديتها وصافي. علقت اختي هاد الفنيجلات هنايا، هادو ضروري، وحطيت فوق منها هي اختي كحطيت عاد طبيصلات وهادو صافي قريعه ديال الشكلاط. وهنا كنحط عاد داكشي اللي قريب اللي كنجبد ديما. وهذه هي السيبوره ديالي معلقه هنا باش ملي كنصور لكم من الفوق. بعثت لك شوية باش تشوفي مزيان. شتي اختي على ما ناخذ اختي ديك العلاقة الكبيرة كما قلت لكم. المهم انا كنديباني وصافي. وصافي هنايا راكم عارفين هنا دايرة، هنا اختي دايرة العجانه، وهنا على ما ناخذ بلاكار لهاد البلاصة هادي ويكون حد هنايا، حدو حد هادي باش تجيني هاد الكوان هذا عيد ديال القهوة. فهمتيني اختي؟ كنظن راكي فهمتيني. المهم اختي دابا اختي غادي نجيب كرسي وغنطلع اختي نوريك الفوق. انت اختي شوفي هنا شنو دايرة المواعن. هنا دايرة البنات كيسان، هانتي ديال شريب اتاي، هادو كيسان العصير والاخرين ديال الماء. وكاينين تما شنو فنيجلات كبار البنات هانتوما. وهادو ديك الطاسات هادو ديال الزبيده وكلشي دايرهم هنايا هانتوما. هانتوما اختي هادو ديال الاقامة. وبالنسبة لهنا البنات راكم عارفين هادي ديك البخاره هذاك ديال اللي كنخوي فيه الكيك وداكشي اللي كان جاني cadeau، هادو اللي كان جاوني cadeau. هادو طبيصلات البنات الكبار هانتوما طباصل، وهادو بلاطوات طواصل ديال الطوس هادو. هذا moule. هانتي اختي شوفي شنو دايرة هنايا، جمعت كلشي. بالنسبة شحال من حاجة البنات ما دايرهاش هنايا، ما بغيتش نزيد نتقل. باقي جوج سوبيرات كبار ديال الحريره البنات رانا ما قدرتش نجيبهم من هنايا لان بحرا هاز ليا هادشي. هانتي اختي شوفي اختي الدوش تا هو راه محلولة. هانتي اختي شوفي شنو هاز ليا، شتي؟ هانتي اختي نزيدك حتى هنايا. حقاش لتحت اختي خويت البلاكار لتحت كيهبط ليا ال potager تحت من الماء وخويتو. هانتي اختي هنايا اختي كاين، شوفي اختي كاين الشكلاط هنا، كاينه القهوة اختي حبوب لتحت ما فيها ما يحل صافي. هذه قهوة كما قلت لكم قاصحة شي شوية، حرشه شي شوية، وهذه رطبه صافي. وهادو لقامه درتهم من هنا جاوني زوينين، وهادو عي علقتهم اختي هنايا حتى وكنشري اللعيبة ونحيدهم من هنا، انا ما غاديش نعلقهم تمايا. المهم انا اختي دابا غادي نطلع ليك ونوريك شنو كاين في البلاكار الفوق. بالنسبة للفوق البلاكار اختي هانتي. كاينه هاد الاله العجيبة وكاين هادو هاد les moules وداك الشيء الكبار عاوتاني. هانتي اختي هنايا، هانتي اختي هنايا درت دوك البلاطوات اللي كنحتاج الصغار، ها هما الفوق. هنا قراعي ديال الزاج البنات، هنا بريردات، هنايا هاد الطباصه اللي كنحتاج، وهنايا عاوتاني البلاطوات العود، وهادو طباصل، وهادو papier aluminium، داك ورق الزبدة وداكشي اللي كنحتاج، وهذه عاد التطويقه ديال السفوف. وصافي البنات، هادشي اللي كاين في هذا البلاكار هذا. غادي نوريكم دابا اختي الاخر. هذا البنات البلاكار هذا فيه مواد ديال الغذائيه. هانتي اختي هنايا يا اختي، هنا الضو ناقص، حاولت نبعد لك شي شويه. هانتي اختي كاينين هنايا، هانتي هنا هادو راكي عارفين دابا رمضان وداك الشيء، الاخر الشهر صافي ما بقاش هنايا. هنا كانوا les pâtes، الروز، العدس البنات، البلبوله، الروز العادي، اللوبيا، هذه الشعرية الصفا، وهذه الشعرية اختي ديال الحريره. صافي هنا هذوك قريعات خاويين حتى المهم حتى نتقدى المونه عاوتاني وندير فيهم. وصافي اختي هنا السكر واتاي، وهنا كانت سنيده ما بقات سالات. وهنا البنات عندي هنايا البنات خمارة و vanille وداك الشيء والكاكاو، سكر glacé، وهذه القهوة البنات باقا عندي هنا. وصافي اختي خشيت مع هاد الكوكوط هنا لحقاش ما عنديش فين غندير. صافي هادشي اللي كاين اختي في ال placard. وال placard البنات اللي لتحت الله. وصافي اختي هادشي اللي كاين في البلاكار اختي. اوف سخفت البنات، عرقت واختي سخفت. جيت اختي نجلس نستريح شوية، طلعوا هبط البلاكار سخفت. المهم اختي داكشي اللي شفتي هو اللي كاين دابا. اختي البنات بزاف ديال البنات سولوني بشحال طلع ليا les étagères، بشحال طلعوا عليا البنات. هانتوما البنات انا بعدا هادي راه مقفضه، دايرة لاستيك البنات، هانتوما لاستيك رقيق هذا ديال البنيات الصغار، دايرة باش مقفضاها شي شوية هكا باش ما ديرونجينيش في الطياب. المهم البنات رانا وجهي غسلته بالماء سخون، الماء دافي، ودرت ليه المرطب، درت ليه المرطب حدي انا ما خارجه ما والو. ملي نكون خارجه راه غنغسلو بداك الغسول اللي كنغسل به وجهي وغندير l'écran. المهم انا ما عرفتش دابا واش غنخرج ولا ما نخرجش، محالش كاينه بانت ليا الشمس كتمشي وتجي، الجو مخلط. المهم ما علينا. قلت لك البنات بشحال كل وحده، باش بزاف ديال البنات سولوني بشحال طلعوا عليا les étagères. بالنسبة للعوده البنات بوحدو كان قال لي 400 درهم، 8000 ريال. بقيت كنتجاود معاه، خلاه ليا 7000، 350 درهم، 7000 ريال باش خلى ليا العودة البنات. هادشي بيطلع ليا العود تقريبا وحده فيها شي متر و20، وقيله وحده فيها شي متر و30، وحده فيها 2 متر و40. هذيك الفوقانيه اللي كبيرة، هذيك هي اللي كبيرة بزاف. هادشي باش طلع ليا العود البنات، طلع ليا 7000 ريال، 350 درهم باش طلع ليا العود. وجدتو triporteur ب50 درهم، هي 8000 ريال، هي 400 درهم باش جبتو. وصافي البنات عاد كنت خديت عاوتاني دوك الحديدات. هادوك الحديدات كيديروا 12 درهم حتى ل 10 درهم كل droguerie بشحال كيبيعوا البنات. راه فيهم الكبار وفيهم الصغار وفيهم. انا هادو اللي خديتها البنات راه ما عرفتش شحال فيهم 30، حقاش انا الخشبة عندي فيها 30 في العرض، فيهم 30 حتى 40 هادوك الحديدات اللي خديت الجناب. والصغيرة فيها 15، les étagères الصغيرة فيها 15. نسيت الطاجيره الصغيرة البنات اللي فيها تقريبا واحد 60 سنتيم بحال هكا اللي فيها الصغيرة، نسيتها، و15 في العرض ديالها. وصافي البنات كما قلت لكم دوك الحديدات كيديروا ب 12 درهم حتى 10 دراهم، المهم ما بين 10 دراهم 12 درهم هادشي باش كيديروا دوك الحديدات كل droguerie وشحال كيبيعوا. المهم هادشي باش طلعوا عليا les étagères البنات. ايوا صافي البنات نجيب معكم اختي شوية حتى نمشي ندير التفويره الثاني. صافي البنات هذا ما كان، هذا هو الطاجيرات اختي شحال طلعوا عليا. ايوا كنتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو ونكون جاوبت البنات اللي سولوني على الطاجيرات. وصافي اختي، رديت كسكسو كيطيب، وغنجي اختي لهنايا. عندي دوك محسن كياكل ليا بحال هكا الحرشه ولا الرغيفه ولا اللي كان، كيعمر ليا كله من الحوفه. بالنسبة ل l'aspirateur البنات، راه خسرت ليا داك الراس الطويل ديالها، دوك الجريوسه ما بقاوش كيدخلوا في بعضياتهم، واختي وليت كنديباني بها بحال هكايا. نفعتني بزاف البنات، ولكن انا دفعت لداك ال site اللي كنت خديتها من المرة الاولى، دفعت ليهم باش كنت بغيت ندوموندي على حماتي، بغات وحده، بغيت باش ندوموندي على وحده اخرى اختي، ما بقاش كيجاوبوني. واش سالا واش الله اعلم، ما بقاوش كيجاوبوني. ايوا كل مرة كنصيفط لهم، على الله وعسى يجاوبوني. باغا وحده اخرى لحماتي، عجباتها وزوينه بصراحة عمليه. انا كل مرة كنصيفط لهم، ربما يجاوبوني. بقاش انا جربتها، ما يمكنش ناخذ شي بلاصة اخرى انا ما مجرباش. هذه جربتها، داكشي علاش انا كنشكرها لكم. ودابا اختي انا راه كنضربها هكاك زحافيه، بدا دوك الجريوسات الطوال خسروا ليا. خصني تنشوف شي معلم اللي نديها ليه يصاوبهم ليا، واش غتصاوب ولا لا. داك الراس اللي كيدخل في راس بحال تفورا ليا شي سلك فيها. ونفعتني نفعتني بزاف البنات، surtout انا عندي المشه وكيطلق ليا الزغب، وعرفتي هنا في ال fauteuil كي كيبان الزغب ما نقولش ليك. ولدي هذا راه معمرو ليا اصلا بواحد الحريشات صغار، خديت ليه البارح حريشات صغار وعرفتي عمرو ليا ال fauteuil ونفعاني اختي. دابا ضربت بهذا الكبير هذا، وعاد غندير داك الراس الصغيور، حقاش عندي هادوك الفتيحات اللي كاينين وسط هاد ما بين ال fauteuil دوك الخياطة هادو كيشدوا الفرتيت. ايوا اختي دقه بطلة، عرفتي ما تخليش لك زغبه، زغبه ما تتخليهاش. انا عندي المشه كتطلق الزغب بزاف، تتبدل. ايوا كتطلق اختي الزغب. ايوا اختي كنديباني بها بحال هكا، ما عندي ما ندير، كنضرب كنحني ركابي على الزربيه وكنشطب بها اختي. نفعاني نفعاني بزاف. صافي اختي ساليت دابا ال nettoyage ديال الدار. وصافي اختي هنا جات بنتي، ولدي محسن حتى هو فاق. وصافي اختي جانا الجوع، كما شفتوا فطرت بكري انايا. ولدي محسن ناض مع كسكسو قد قد، يعني ما فطرش، عطيتو كلا كسكسو. صافي بنتي حتى هي جات فيها الهمري ديال الجوع. وصافي اختي حطيت باش نسقي هنايا. اللهم أديمها نعمة واحفظها من الزوال يا أرحم الراحمين. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. اختي اللي كتوحم تسمح لي اختي. ايوا صافي البنات، هنايا البنات قالت لك بنتي. كنتسنى واحد مولات اللبن البنات ما جاتش، كنطلع من الشرجم تلقاها، ما عرفت شحال هادي ما شفتهاش. ايوا ما بانتش ليا. ايوا قالت لي ماما، هي اصلا هي بنتي مروه ما كتشربش اللبن، عمرها ما شربته في حياتها، ما تعجبهاش. قالت لي ماما بغينا مناضه، قلت لها اختي سيري جيبي مناضه وخليني انا كنسقي وما تعطليش. قلت لها قبل ما يسدوا هنا البنات يلا تيودن، هنا كنسقي لكم ودن الاذان الكبير اللي كيودن الظهر، من بدينا كناكلو كيأذن الاذان ديال الجامع، هانتوما غادي تسمعوه. وقلت لها اختي سيري وما تعطليش، لقات باقي الحانوت عامر، اختي تعطلات اختي، وتبقى نتسنى فيها جيني الهيمري اختي. واخا بنتي راه ما كتاكلش الخضرة، كتاكل غير القرعة الرطيليه جبتها على ودها، الا كتاكل تبارك الله ولدي ما شاء الله اللهم بارك ياكل كلشي بحالي وبحال با الله يرحمه، تا هو مسكين كان كياكل كلشي، ما عمرو قال لي شي حاجة هادي ما كناكلهاش ولا ما اللي حطيتي له كياكلو، لا القاسم ما تيتشرط ما والو. الله يرحمه ويوسع عليه في هاد الليلة دي، في هاد النهار الجمعة يا ارحم الراحمين يا ربي. وصافي اختي انا كنزوق على الحالة، كنزوق هنايا البنات. الربيع اللي نسيت ما درتوش اختي، نسيت والله القاسم لا بقى فيا الحال. عندك الربيع والفلفله حارة اختي، واخا ما ناكلهاش تجي من الفوق يا اختي، كتجي مزوقه وعاطيه الديكور. ايوا صافي اختي انا غادي نسقي، وما تنسينيش اختي، ما تنسينيش نزاوق فيك اختي، ما تنسينيش من ال like ديالك وال partage، الله يسهل عليك اختي. الكيسان وجدتهم ديال المناضه، جوج ليا وبنياتي ووليدي، كاس صغير ديال محسن، وهاد الطبيسيل غنحط له فيها اختي. وصافي اختي ها انت خليك تسمعي. هاكا محسن زوين كسكسو، محسن محسن زوين كسكسو زوين. صحة والراحة. مروه البنات مشات تجيب مناضه وتعطلات اختي وانا جاني الجوع. يلا ودنا البنات هذا الاذان الثاني ديال الجامع. اختي انا جاني الجوع، اختي جاني الجوع، الكسكسو جا زوين البنات. No. لا. ماما. ماما. هاك هاك اختي ما قدرتش نصبر تسنى فيها، هي راه مشي شي ماكله بنتي اختي، نعتق انا بعدا. نعمت بكري البنات وفطرت بكري، خمشي شي فطور كيتع شوية ديال الرغيفه وصافي.